بالنسبة للمتابعين اللي طلبوا وصفة لتفتيح لون الإبط وتقليل من ريحة العرق، في شيء سهل وبسيط تسويه. نص ليمونة، احنا نسمها نصين، هذه الليمونة عندكم خيارين هش اللي تحطوا عليها، تحطوا عليه ملح. زين، نحط على الليمونة ملح. الشيء الثاني بكيفكم، في شيئين تستخدمون، اختاروا واحد منه، يا انكم تحطوا عليه نشا او تحطوا عليه الشبة المطحونة. اكيد الكل يعرف الشبة، شبة مطحونة هي شبتي تسع عصير نفس هذه، هي تسع عصير لكن شيء تباع بعد مطحونة، او انكم تشتروها كذي وتطحنوها عندكم في البيت، تحطوا على الليمونة مع الملح وتفرقوا فيه الإبط، ويتم الفرق بشكل دائري تحت الإبط. وعلى ضمانتي هاك اليوم ان ما بيطلع لكم اي ريحة للعرق، او بتقلل من ريحة العرق اللي تطلع منكم. وبالاستخدام دائما يوميا تستخدموا هذه الطريقة، بيقل السواد من تحت الإبط او بيروح نهائيا عند الاستخدام المتكرر. هذه وصفتي عن إزالة السواد ورائحة العرق من الإبط.